وحبكم في القلب وروح يعمر العيني وقلبي وروحي قد إليكم أذكر لا فرق بيني وبين حياتكم لكني أنا الأدنى وأنتم أكبر ولعل روحي عندكم في ذاتكم ولعلني يا سادتي في قلبكم قد أحضر إن السعادة قد أتت في داركم يا سعد عبد داركم وإليكم قد يحسب إن العناية قد تخص ظلالكم وتخص من قد أتاكم وإليكم ينسب ثم الصلاة على النبي حبيبكم ما صاح غمري على الفروع يرنم أيا كرام قيسوا وذيوا عبيدكم عثمان الذي بجاهكم